أمطار خير وبركة. الأمطار في السودان والأمطار في فيينا اختلاف كبير ما بين الأمطار هنا وهناك. الأمطار في فيينا تغسل الشوارع وتجعل الأماكن لا سمحة، خلاص أقسم بالله العظيم. اللي تيجي هنا زي زلط نظيف وتلقى البلاط يتمسح والناس ظريفين. أما في السودان فحدث ولا حرج، ضفادع وأشياء عديدة لا بد أن نتحدث عنها، ولكن أهم ما يميزنا في الأمطار الشوارع معفنة والباعوض